خلص ليزا، لك الله ياخذني إذا بعيدها. خلص ليزا، خلص ما عاد عيدها. لك ليزا بلا حركات سخيفة حبيبتي، فهميني شو بدك مشان حل هاي المشكلة، خلصيني بقى من هالقصة ليزا. ليش هيك عم تعملي فيني؟ قولي لي. بدي أعذبك، فيك تطلب لنا تاكسي؟ شكرا. صرت معتذر منك 1000 مرة وبعدين غنيت لك. خلص حل عني عماد، هلكته. لك ليزا بس أعطيني فرصة أخيرة. عماد اسكت بقى كرمال الله، مو طايقتك. اسكت لأني مو طايقة أسمع ولا حرف منك، خلص ما عاد فيني بالزور يعني. ليكي فتون، انتي خدية لليزا وأنا راح أمسك عماد على جنب، وخلينا نحل هالموضوع لحتى يجي التاكسي، وإلا عن جد رح ياكلوا بعضهم. طيب أنا رايحة لعندها. عماد خلص بس تعال لعندي، تعال. أنا؟ لا عم نادي أحمد أفندي. لك تعال بدي أحكي معك كلمتين يا غليظ، تعال. خلص روقي حبيبتي. ما بدي روق. شو بك أنت الثاني معصب؟ يعني إذا ضليتوا عم تتخانقوا لشو بدكم توصلوا؟ لو أعرف، بس لو أعرف يا معلمي. لك مو رضيانة حتى أنها تسمعني، ما عاد أعرف شو بدي ساوي. إيه وشو الحل؟ معلم، الليلة أنت عملت كل جهدك مشان تصالحنا مع بعض، أنت زلمة معدل. شو هالحكي هذا؟ واجبي لك عماد.